مساء الخير البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح اون بون سونتي وهانيين. هنا 8h30 à 8h pile حطيت mes enfants. 8h رحت là où je fais mes courses. Le masque à partir d'aujourd'hui obligatoire. Donc ان شاء الله الناس الكل يديروه كم صار نقدروا نتهناو من البلا هذا اللي راه حاكمنا، حاكم العالم كل. دونك هنا نروح لي بريكوسيون يحطوا لك لو جيل تغسلي يديك افون دو رونتري. انا جيتي موا ما بيل سور، نروح ندير لي كورس ونرجع للدار. اليوم ان شاء الله نتقاسم معاكم لي كورس تاعي، ونتقاسم معاكم ثاني لا باتا بيتزا ماجيك. J'ai une pâte à pizza magique. J'adore ça, mes enfants adorent ça. Tout le monde, en tous les cas, l'entourage تاعي كل ما نديرها تعجبهم. دونك ندير معاكم une soupe de lentilles وندير معاكم لا بيتزا. دونك نخليكم تشوفوا شويه من لو سوبر مارشي هذا اللي نقضي منه نقرا منه راني دايخه. دونك نخليكم شويه مع لا ميوزيك. enfin دخلت للدار، سيتي 12 وقيله. كملت لي كورس، نهار طويل بان لي سيتي اون جورني بينيبل كي ندير لي كورس نايا. je partage avec vous mes courses pour partager ماشي باش نعتلكم واش شريت. الا ما تحبوش ce genre de partage vous pouvez juste me dire في les commentaires وما نزيدش نبارطاجي معاكم لي كورس تاعي. دونك شريت لو جاري، moi j'adore جاري ندير لكم به une recette تهبل. شريت لا فيوند هاشي كيف ندير بها دي ساندويتش ولا سا ديبون دي لازاني ولا عفسه هكا، واللحم تاع الخروف. شريت لي كويس برك تاع البولي باسكو في الدار حنا كون ناكلو غير لي كويس، اي لي سكالوب دو بولي. اللحم اللي شريته البنات انا ما يحكمليش الشهر يعني باش ما نكذبش عليكم، باسكو ني اون فامي نومبروز كوميم. دونك نشري في الاول خاطر ما نحبش نكونجولي اللحم ياسر والبولي ياسر، نكونجولي غير تاع واش ناكل سمانه ولا 10 ايام ولا والاخر جو الكونسوم. وكيف فضلي نعاود نشري جيم با ترو كونجلي. دونك الصابون هذا انا جادور، هذو بور لي فيسي حاجاكم. دي سيرفييت اون بابيي، لو بابيي سويتو نحب هذا باسكو يتقسم هكا يلي بيان. بابيي تواليت سي نورمال. وهذا لابري شامبوا جو لاشيت بور ما في الحق باسكو elle a les cheveux bouclés دونك مليح. البنات جو كونساي لو سافون هذا، تحكي مثلا نحك كيما الرقبه اليدين تاع ولادي لي تاج تاع ماكلتهم الاخر ينحي تري بيان. امير بور موا سي لا ميور مارك في لي مارك الجيريان. شريت لو تروك هذا اليوم باسكو تكسر لي تاعي.
Donc, je vous ai dit, Emir, pour moi, c'est la meilleure marque. Je vous le conseille vivement maintenant. C'est une très bonne marque. Donc, شريت ثاني جافيل اللي زيست على فيسيل. دونك وحده كبيره لا كويزين والاخرى صغيره لي فيسي والاخر. جافيل كيف كيف وحده لا كويزين وحده لي فيسي. وهذا il est très bon merci مريم. دونك وقيل لو كسكس كيما يقولوا القبايل بون القبايل هنا مكتوب بركوكس مي القبايل يقولوا سكسو تاسيلت il est excellent خشين جاي les tagliatelles mes enfants adorent القطايف تاني on va partager avec vous une recette ماشي انا ما belle sœur دير une recette هايله تاع القطايف est très facile وتصلح دايما لعسل القطايف la mascarpone pour faire le tiramisu هذه c'est la première fois نشريها قالت لي عليها ما مير ان شاء الله تكون مليحه je vais l'essayer la crème fraîche bien sûr moi j'adore tout ce qui est crème fraîche le beurre شريت غير 3 تاع 250 باسكو كانوا ديجا عندي من الشهر اللي فات دونك نشوف دائما واش عندي لا مايونيز انا دائما نديرها في الدار سي بور سا نشري وحده صغيره برك ما نشريش كبيره هذا ستانتي المون يهبل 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 جو فو الكونساي الا تلقاوه غير شريوه les champignons j'adore blanchot انا c'est tout ce que j'achète c'est une marque française نحبها ياسر المايس bien sûr الهريسه الهريسه انا je peux pas manger بلا بها et la moutarde donc الملح في لي بات j'achète pas trop بزاف لي بات هذا لسان الطير الحليب كونديا سي لا بروميير فوا نشوفو هذا اون بودر نستعملو لي بات ماشي يعني نشربو لي بات هذو ولادي يحبوهم انا دونك نشري غير لي بات هذو باسكو ما نشريش دي بات اخرين ما ياكلوهم ليش دويده ولا شوربه ولا سا ديبون كيفاش يقولوا لها عندي ديجا دونك شريت غير وحده جامبو عندي ديجا اندومي جو سوي une mauvaise maman ولادي يحبوهم دونك دائما نشري لهم au moins 2 ولا 3 ça c'est du pâté de volaille بنتي تحبو دونك نشري de temps en temps هادو سي لي كيفاش يقولوا لهم لي بوش ادوي باش ندير بهم دي غاتو ولا سا ديبون واش ندير بهم شيت ان بتي بو دو نوازيت ان تو بتي بو والجوز واللوز باسكو ديجا كانوا عندي شويه دونك زدت شريت غير شويه جي اشتي الورق تاع البوراك انا ما نحبهمش ياسر الورق هذو مي شويه اوبليجي ما نعرفش نديرهم لا باتا تورتيا مولفه نديرها في الدار مي سيت مارك سي الي اكسيلونت دونك كي نعود مزروبه ندير لولادي لي ساندويتش فروماج لافاش كيري واش سمو الكومونبير تارتينو ثاني هذاك النوار il est bien ça c'est le cheddar premier choix et ça c'est du gruyère bicarbonate de soude et candia j'ai acheté زوز برك باسكو ديجا عندي في الدار وانا ولادي ما يشربوش الحليب دونك ما نشريش الحليب ياسر القهوه شريت 4 باسكو ديجا كاينين من قبل الخميره ça c'est un truc kabyle يطيبوه بلا صوص نديرو معاكم كاش نهار جادور ثاني الكاكاو البابي فيلم بابي ترانسبارون هذيك لا بات هذيك كابيل جايه كيما الفطير ولا جو سي باسكو تعرفوا الفطير ولا الفتات كل واحد كيفاش يقولوا تاعنا غير حنا تاعنا يجي جديد هذاك يديروه في بات رقيقه ويديروها يكونسيرفيوها سي تري بون اكسيلون دونك الروز انكور دي بات بسمتي il est excellent cette marque elle est excellente بسمتي اليوم ثاني سي لا بروميير فوا نشري لو ريزوتو c'est la première fois jamais جربته الحق كليتو في الريستورون mais انا jamais جربته donc je vais essayer une recette avec vous le temps j'ai acheté 2 boîtes parce que عندي déjà d'accord maman j'arrive donc spaghetti j'ai acheté 4 ولادي يحبوا spaghetti la crème fraîche هذه باش نطلعها pour chantier donc شريت زيت 5 لترات لي لانجات ما لازم يخطونيش انا من الدار الرايب واللبن السكر شريت 5 ديجا مازال عندي قبل مي زدت شريت لي زو شريت ان بلاطو كيف نعاود نشري دونك j'ai acheté des olives dénoyautées des olives avec noyau des olives noires وشويه فلفل مرقد شريت النعناع المعدنوس وحشيش تاع الشوربه فوالا حشيش تاع الشوربه نعطيت لكم ثاني اون ميثود بيان باش تكونسيرفيو فيها الحوايج هادو dans une autre vidéo ça c'est pour les enfants des biscuits Nutella
نوتيلا ديجا عندي النص وزدت شريت واحده باسكو يحبوا ولادي لي كريب دي بانكيك. جو ياغورت نحبو انا تاع القرعه. هذا لا جينواز دو طون ان طون جو دون ا مي زونفون دو طون ان طون، ما نحبهاش ياسر الحق. عاودت نعاد لكم تي باسكو لي اكسيلون لو تي هذا تري رابيد مليح ياسر. خلا لي بودوار شريتهم باش ندير معاكم تيراميسو. لوتوس تاني ندير بها تشيز كيك يهبل avec la crème تاع لوتوس وبالبسكوي لوتوس. j'ai acheté شوكولا هذه جو فو الكونساي، معناتها جو لا كونساي شريوها، انا كليتها في دارنا وجامي لقيتها هنا. سمحوا لي. دونك شيت منها ياسر كي لقيتها. j'ai acheté des chocolats pour les enfants. هذو الشوكولا مليح ياسر، سي allemand. Ça c'est pour les enfants, le yaourt, Jules, la limonade, tout ça c'est des courses pour les enfants, voilà. J'ai acheté البنتي حوايج هذو لقيتهم، دونك حبيت نبارطاجي معاكم. j'ai acheté quelques trucs pour les cheveux البنتي. et voilà هذو هما لي كورس تاعي، ان شاء الله ما كنتش طويله وما قلقتكم. ثاني البنات شريت هذو لي فريت سورجولي، انا نحبهم ياسر، سي اون مارك بلج جادور. هنا راح نبارطاجي معاكم لا غوسيت تاع لا بيتزا. الخميره تاع الخبز، الملح والسكر، اللحظه، والخميره تاع الكاطو، انوف، ربع كاس تاع الزيت، كاس تياد تاع الماء، بلوس لا فارين. نبداو نخلطوا من البنات لا بيتزا تاعنا. بون لا بيتزا انا بليتها على 12 وطيبتها على 7 تاع العشيه. كل ما تتبل لا بيتزا قبل، معناتها الا تبليها اون جورني قبل خير وخير وخير، تجيك لا بيتزا خير، تطلع لك مليح. لا بيتزا تحب تطلع. دونك هنا درت كاس وربع تاع الماء. كاس وربع تاع الماء خرجوا لي 5 خبزات صغار، معناتها 5 بيتزات صغار. من بعد تشوفوهم قدواش. ومن بعد ندير ربع كاس تاع الزيت. هذا كل نديرو بلا ما نخلط بالبيتران، معناتها كلش نحطو في لو بول تاع لو بيتران. ومن بعد نخلط انوف. لوف يكون صغير ما يكونش كبير ياسر، ولازم يكون تياد، ما يكونش خارج من الفريجيدار باش ما يفسدناش الاخر. ونحط كلش اون كويير تاع سكر، 3 كويير صغار تاع ملح، 2 كويير تاع لحظه، و 1 كويير تاع خميره تاع الخبز. نحط كلش مع بعضها. هذا الحق لا نوسيون بلوس الخميره تاع الحلوى. انا لا نوسيون هذيك تاع ما تخلطيش الملح مع الخميره تاع الخبز ما تخلطيش في مخي، باسكو ما يصرا والو كيف كيف. ونخلط افيك لو فوي كلش صح باش لوف هذاك يتخلط مليح. خاطر كي تحطي، انا بيرسونيلمون نحط الخميره ونحط الملح كلشي يطلع فيت في، معناتها وكلشي يجيني مليح، سواء الكسره مطلوعه سواء البيتزا سواء كلش. دونك جو سي با، انا اللي يقولك ما تخلطيش الخميره والملح ما تطلعش، شو با ترو سور. دونك لا فارين نحطو عيننا ميزاننا، خاطر جو بو با فو دير شحال ندير لا فارين. هي لا بيتزا هذه ميم تجي يابسه شويه تجي مليحه، مي موا جو لا بريفير كي تكون مول، تكون طريه بريسك تتلصق في اليدين، تكون تجي خير وخير. دونك حطيت لا فارين، تحطي لا فارين بوتيت ا بتي ماشي كل مع بعضها، وتخليها تتلصق في يديك. الاخر دوك تشوفوا لا تكستور كيف تكون، خلاها تتلم شويه. هاي كيفاش تجي تتلصق كاريمون، كي تحطيها في يدك تلقاها تلصق. دركا نغطيها بالبابي فيلم ولا بابي سيلوفان ولا كيما تحبوا، ونزيد نغطيها بغطاء باش تطلع لي بيان كوم يلفو. نخليها تطلع ونرجع لكم. ورحت فوت درت لاصوص طوماط. لاصوص طوماط ساهله، خلا 2 كعبات طماطم، توم بيان سور، شويه زيت، فلفل كحل، ملح، شويه فلفل عكري، وشويه سكر باش تنحى القرصيه تاع الطماطم، والزيت بيان سور نوبلي با الزيت. حطيت كلش مع بعضه، لا طوماط الثوم حطيتهم يتقلوا في شويه زيت، والفلفل كحل وملح، فلفل عكري، شويه سكر، كلش. حطيت لاصوص طوماط طيب. اي اون باراليل جبت باش ندير اون سوب تاع لي لونتي دو كوراي. دونك نحط فيهم البصل، 2 كعبات بصل، 2 كعبات بطاطا صغار، لا كاروت نكثر شويه، كورجيت، فلفل كحل، ملح، جامبو، العدس، ورقه رند والثوم. بعد الرند نحيه كي تتقلى هذيك تتقلى بيان لا سوب باش تجي بنينه. يعني السر تاع لا سوب ني اللحم ني الدجاج ني غيان دو تو، لازم تتقلى تري بيان تشمع تقلاي. انا اليوم ما قليتهاش ياسر باسكو جافي با طون الحق، يعني باش ما نكذبش. لا صوص طوماط تاعي طيب،
وانا راني قاعده نقلي فيها باسكو راح عليا شويه الحال لازمني نجيب دراري هكا عبالكم لي كورس اوغوزمون انا وما بيل سور يعني يد بيد الحق سينو جامي نقدر نكمل في الوقت هذاك دونك راكم تشوفوا نقلي فيها مي جافي با فريمون طون باش تتقلى باش ما نكذبش يعني قليتها ميم با 30 سكوند واقيلا مي كوميم وجات تري تري بون دونك حطيت الخضره هي الاولى ومن بعد حطيت الجامبو فتفتو عبالي ماما كي تشوف لا فيديو الفا مدير علاه الجامبو تكره الجامبو ماما تو سكي اندستريال الام با دونك حطيت زوج سنات ثوم لا دس هذا تاعي بلوس الملح فلفل كحل والرند ونقليهم ومن بعد نمرق بالماء سخون سر الماكله ثاني باش تجي بنينه الملح لقيت بلي درت ياسر نقصت دونك ان تي بو قلت لكم البنات سر الماكله باش تجيكم بنينه امرقوا بالماء سخون الماء سخون يبنن الماكله حتى هو الماء بارد يخلي الماكله تري فاد ومشي مليحه انا جيم با الحق يعني لاصوص طوماط تاعي لي بريسك بريت دونك حبيت اتون ماما لا جاري سمحوا لي دونك حبيت قبل ما نخرج نخلي كلش واجد خاطر معايا ندخل حتى ل5 اريت ما شيري اريت هنا حطيت الماء سخون اريت حطيت الماء سخون نقفل عليها لاصوص طوماط طفيت عليها نورمالمون ديجا نقفل عليها ونخليها طيب هنا قبل ما نخرج لا باتا بيتزا تاعي طلعت بيان كوم يلفو لا سوب تاعي وجدت طابت مازال غير نرحيها دونك سر تاني من اسرار لا بيتزا لازم تتقرص لا بيتزا وتقعد او موان مينيموم 3 4 حتى ل5 سوايع مينيموم باش تجي مليحه سينو بعد ما تطلع لكمش وما تتنفخش وما تجيش مليحه يعني ما تجيش فيها حتى حاجه مليحه دونك هنا هاني هبطتها ديغازيت هذيك لا باتا بيتزا جلي ديغازي دونك انا نحكم نقرصها قرصات صغار ونحطها تطلع هنا كانت 3 كنت رايحه نجيب لي زونفون نرجع جويه 6 ولا هكاك ل5 نرجع 6 نبدا نحلها وتجيني مليحه سينو ما تجيش مليحه لا بيتزا الا ما تتقرصش هكا هنا هاني كملت قرصتها راكم تشوفوا كيفاه طريه بالسيف ندير فيها بالسيف يعني جو لا مانيبول ديفيسيلمون مي كل ما تجي طريه كل ما تجي خير حتى كنتي بسيها شويه تجيك مليحه مي كي تطريها هكا تجيك سهله في الحلان كوم انا اليوم حبيت نحلها بيدي صافي بلا الحلال خاطر جام با ترو الحله تاع الحلال ديغاز لا بيتزا دونك اليوم نحلها بيدي دوك تشوفوا كيفاش وباش تحليها بيدك لازمك تكون لا بيتزا تاعك طريه ما تجيش يابسه تجيك بلو فاسيل ou plus bonne et plus surtout plus légère voilà بيتزا تاعي طلعت في دقيقه انا كنت 6 كي دخلت العشيه دونك رابيد دو فرomage شيدار غرويير الفرينه باش نحل بها كريم فريش فلفل وزيتون ولا طوماط البولي طيبته لا فيون داشي نخليها نيه نبدا نحل فيها البنات افيك لا فارين باسكو طريه لي تري مول لا بات كيما كنتو فيها تري فاسيل وتلعبي بها كيما تحبي وهي تمشي لك تاخذ الراي خلاه اون بات تاخذ الراي مي ما لازمش تيبسوها ياسر سينون بعد امبوسيبل سينون بعد بوفي ليطالي بالحلال بصح ما تجيكمش كيما ديروها بيديكم معناتها تلعبوا بلي بوردور كيما راكم تشوفوا خليت لي بوردور محلولين تقدروا ديروا بالحلال سي فولي مي موا جو بريفير باليد انا درتها شويه رقيقه باسكو مي زونفون يحبوها رقيقه كاين عباد يحبوا لاباط ايباس كيما لاباط امريكان يديروا لاباط ايباس تجيهم تهبل كيف كيف مي انا جو بريبار ان فونكسيون دو مي زونفون كيما يحبوا هما واحد يحب بلا طوماط وواحد يحب avec crème fraîche donc انا ندير غير لا صوص بلانش ما ندير فروماج ما ندير والو جوست اون كريم فريش ايباس تجي تهبل ما تزيدي فيها والو هنا لو بولي لا فيوند هاشي كيف ما نطيبهاش باسكو كي طيبيها يروح لها لو غو خليها نيه لا فيوند هاشي باسكو كي طيبيها في لو فور مع لا بيتزا تسيب هذيك البنه تاعها في البيتزا c'est un conseil que je vous donne فلفل moi j'adore الفلفل في لا بيتزا في بيتزا بلا فلفل وزيتون كحل malgré que je le mange pas ما نشوفهاش بيتزا الحق un mélange de cheddar et gruyère الفرomage كل واحد يدير كيما يحب هو ولا وش et voilà
دونك هاي لا بيتزا تاعي وجدت، لا سوب تاعي وجدت. ان شاء الله تعجبكم لا غوسيت، وان شاء الله تجربوها سورتو. ان شاء الله ما نكونش ثقيله عليكم، وسورتو ما تكونش لا فيديو باسكو لا فيديو تاع اليوم elle est un petit peu longue, la journée elle a été chargée et pourtant ما j'ai pas tout partagé. معناتها كيفاش j'ai rangé tout ce que j'ai acheté, je l'ai pas partagé. Donc je vous souhaite tout le bonheur du monde à une autre vidéo. Inch'Allah. بقاو على خير.